Hi. Hi. كيفك، شو الأخبار؟ لذيذ الحمد لله، طمنيني عنك. الحمد لله تمام. أنا انصرعت، أنا التعليقات عندي الشامي والشامي الشامي الشامي، أنا انصرعت. صرنا اثنين وصرعنا. اقسم بالله عم بحكي لهم خليه يضيفني مشان نقدر نطلع سوا. كيف نقدر نطلع سوا؟ ما هو المشكلة انه ما بتعرف صح؟ لا بصراحة انا جديد كثير هون، بس بينقوا عندي انه افتح تيك توك، افتح تيك توك، ففتحت تيك توك. الفكرة انه انا ما بعرف انه لازم ضيف او اصلا وين بيجي. في عندي طالع تحت ضيوف ومضيفين وحمادة بلبن. لا خليني افهمك، هلا انت بتقدر تطلع بس مع اللي انت ضايفهم وضايفين، واذا بدك تطلع مع حدا تاني لازم يكون معك جوال تاني تفتح حسابك تيك توك فيه وتضيف. Okay. فانا حكيت لهم اذا كثير مصرين او كثير او هو طالبني، فلا خليه لازم يسكر ال live يضيفني اذا ما عنده جوال تاني ويفتح هيك. انا ما عم شوف غير قمر طالبتك، قمر طالبتك، انا قمر طالبتك. الشامي طالبك، الشامي طالبك. اتاري طلعوا حمادات عم يعملوا مقلب فينا. ايه كيفك؟ والله تمام الحمد لله، انت كيفك؟ اوه الحمد لله ماشي بنشوف. هي اول مرة بتفتح live تيك توك؟ لا هي مو اول مرة، بس ما يعني بطلع احيانا مثلا، في عندي كان طارق هيك مرة سحبني guest. معرفاتك؟ يعني ايه بدون ما افتح live يعني. Guest داخلي، okay. ايه فما عندي فكرة كيف بدي افتح live بمعنى ال live. انا من جماعة الانستغرام اللي كتير قديم على الانستغرام. فهمت عليك. هو بثوث الانستغرام حلوة، بس هون الشيء الاحلى انه التعليقات شوي اسرع، وكمان انه بتقدر تفوت مع عالم هيك اجواء. وانا اكتشفت هيك يعني انه جماعة التيك توك هن مختلفين عن الانستا. يعني صح. اللي بيفتح تيك توك ما حيفتح انستا، واللي بيفتح انستا قليل يفتح تيك توك. اللي الاغلب اللي هون بيكون هن TikTokers، هن اصلا شهروا بالبثوث. هلا انا اصلا ما يعني انا اصلا اصل تبع YouTuber على اليوتيوب، بفتح انستغرام بس بفتح هون اكثر لانه هون يعني انا مشان التعليقات صراحة ومشان جو احلى. بحس هون حيوي اكثر من الانستغرام. بالضبط، الانستغرام تعليقات بيكون سريعة، في ناس. الانستغرام بيكون رسمي زيادة عن اللزوم. انا على الانستغرام بصير هيك كثير رسمية شلونكم، شو الاخبار؟ هون لا باخذ راحتي اكثر. ايه هون ما في توتر، هنيك لاعب جولة قبل انت؟ ما بس بنفتح، ما بعرف. طيب خلي اول جولة تكون معي، يلا. لا لاعب جولة، لاعب جولة بس. بس Okay. بنفتح يعني، بس جماعتك حيفرموني هلا، مو حكي هذا. ما بتعرف، يمكن اللي عندك يكبسوا عادي. كبسوا. كبسوا. بدي افحمكم انا وال TikToker. الله عليك، شوف والله منيح score ك، شوف score ك اعلى مني. اف اف اف, إف. كم حدا عندك بال live؟ 2800. حلو، انا 2500، بس عندك اقوى. شوف كيف ما فشلوك. لا والله كفو الحمادات. كفو كفو. انت YouTuber اصلا؟ عندي انا بس YouTuber وانستغرام اكثر شيء، وهون يعني كل فترة بفتح بث. انا ما استوعبت لسه الجو هون، بس انه حلو الجو هون، بس مع الناس الصح بدك تطلع، مش مع اي حدا. انا اصلا يعني رح اقول لك شو الترتيبه. بفتح ابو نص ساعة، برميلي في التيشة مثلا، غنية حكاية وبهرب، يعني ما مو من النوع اللي اي مو من النوع اللي بقعد ساعة ساعتين وهيك. انا احيانا هيك بفتح بحكي مع المتابعين، اذا اجوا رفقاتي بطلع معهم guest، اذا ما اجوا ما بطلع، وهيك احسن يعني. اطلع بس مع الناس اللي بتعرفهم، لانه الناس الثانية يعني في ناس بيجيبوا العيد بلا لك اياها. يمكن اصدمك اذا قلت لك انا بصراحة ما عندي اي علاقات ضمن التيك توك. لذلك ما يعني ما بتجيني عزايم بالعادة. عزايم عادي، كله مع الوقت. انا اصلا بتعرفي ما صار لي شيء منزله، بس قالوا لي هيك فقت من النوم، قالوا لي انت ترند انت وال ex تبعك. قلت لهم شو يفضح عينكم، مين ترند؟ قال بيحكوا علي ليلى بالتيك توك. رحت نزلت تيك توك، طلعوا بيحكوا علي ليلى بالتيك توك، وفتت لقيت الجو لذيذ. يعني اكيد بعرف التيك توك، يعني مو جاي من المريخ، بس ما كان عندي. هو يعني حلو التيك توك، بس شوي يعني انه بياخذ من وقت الواحد، يعني اذا فتحته ما عاد تطلع منه. تيمار حبيبتي thank you. صح، ظل البني ادم تقريبا نفس الخوارزميات تبع مفهوم ال reels اللي على الانستغرام. ايه بالضبط، هو اصلا ال reel اخذوه من التيك توك الفكرة. ايه بس بعموم هون السردات عم بتصير اكثر live، جولة، احاديث. وفي هون في شوي بالانستغرام ما في دراما، هون شوي في دراما، في اكشن. سمعت عم بتصير اجزاء وعم بتصير شغلات. مسلسلات وقصص. انا هدول مش جوي، انا هدول ما بحبهم. والله وجونا كنا شفت هيك شيء، انه عم شوف يعني جزء اول، جزء ثاني، وجزء ثالث. شيء كثير على عيني. عادي. بس بسلوا، لانه اصلا متوسط الاعمار اللي هون بعتقد 15، 16، 14. هلا في كل الاعمار. هلا التيك توك انا بحس البرنامج الوحيد اصلا اللي فيه حتى كبار محمليه، لانه بيسلي البرنامج. بس البثوث بحس اكثر ناس بيتابعون، بالاخص بثوث المسلسلات صغار، صح عقولتك. هو تسلاية، كله تسلاية، كله هيك تضيعة وقت. اللي ما عنده شغله وعمله بفوت على التيك توك بيتسلى. 100%، يعني مو بس ما عنده شغله وعمله، هلا حتى قصدي على اللي بيتابع مسلسلات وهالقصص هدول. يعني احنا كمان حاليا بصراحة بما انه الدنيا كلها صارت سريعة، ما عاد لنا خلاق نشوف مسلسلات. هي المسلسلات بتسلي اكثر واسرع، بتخلص سريعة، بسرعة. 15 ثانية. خلص بنشوف الفيديو وبيخلص بسرعة. انا بفوت على التيك توك قبل ما انام، بقول بدي اتصفح 10 دقايق واطلع، بلاقي الساعة 6 الصبح صايرة وانا عم بتصفح، فما خرج افوت عليه وانا عندي شغل ابدا. قال بتغني؟ بتغني انت؟ انا يعني انا مش مطربة، بس انه بيحكوا لي صوتك حلو، بس يعني ما حلو كثير، فبلا لك اياها. بتجرب؟ ملعبك انت الغنى مش انا. انا والله ادمي ما دخلني. ما دخلك؟ ما بغني لا. okay ماشي. خلينا نجرب عندك. ماشي، لا لا بلا لك اياها والله، بلا لك اياها. والله بتقولي، والله بتقولي صوتك حلو، خليها تغني. آه الكومنتات بيحبوا يعني هيك انه انا عاملين مطربة وكل شيء هيك يا. طيب ايه بركي. طيب غني تركي. تركي تركي. التركي الوحيد اللي بيزبط معي شوي ها. guys اغني اللي غنيت لكم اياها قبل شوي لو الاولى. يفضى عينكم على قولوا لي. الطاولة. قولي. والله ما شاء الله انت اخذت جولة. الاولى okay. والله ما توقعت هدول الحمادات يفاجئوني دائما. تعال تشوف. مبروك الفوز. والله ما خجلونا. نفتح جولة ثانية وراح أغني. يا حمادات الفرامة. هلا بدون تنمر، ها صوتي مش حلو يعني عادي. يلا امين. خلصت. انت عم تلبسيني في خامة. يعني اتوقع اذا بتدرب بيطلع مني شيء، بس انه مو جوي، ما بغني. حتى ما بدك تدريب، شوية يعني مهندس صوت شاطر وكاتب وملحن شاطر بيطلعك. اخذنا شهادة من المطرب يا جماعة، بعد لا حد يحكي وياي. ما ثلاث ارباع يلي عم بسمعهم هلا كله تصحيح صوتي يعني عم بصير تعديل. شكرا شكرا خجلتني. لا منيح. بس تركي؟ هلا اللي بيزبط معي اكثر شيء تركي يعني، هاي هي. اما اذا بغني عربي لا بلا. عيد، بجيب العيد. ليش العربي اصعب بالنسبة لك؟ بحس ايه، او يمكن لانه حسب الطبقة، ما كل الطبقات بقدر غني يعني، اكثر شيء هي الطبقة تبع هاي البنت، هاي المطربه بالذات. جماعة اسطنبول منسجمين بالمجتمع التركي، انت بتركيا؟ اه انا باسطنبول. انت وين عايش؟ تركيا. اه والله وين؟ كنت باسطنبول صار لي شهرين طالع منها، ضليت 7-8 شهور باسطنبول بس ما حبيتها وهربت. إيه هلا استقريت بغير محل؟ لا انا لساتني بتركيا بس بمكان بسموه اورفا. اه okay. غريب ليه ما حبيت اسطنبول؟ كثير حلوة بالعكس. يعني هي حلوة كمدينة، بس بكوني بني آدم جاي من مكان من 9 سنين عايش فيه ما فيه زحمة وهادي وريفي وحباب و cute ولزوز، ومجتمع اسطنبول هيك غريب هو شوي. حسب المنطقة كمان تسكن فيها، لأن اسطنبول يعني لحالها بلد، اسطنبول كتير كبيرة. صح. هلا أنا ما قعدت تحت، قعدت نواحي فلوريا. فكنت كتير بعيد، هي نقطة مهمة. صح بعيدة. يعني كان اذا ممكن اطلع برا البيت ما كان فيني اروح غير على كي شهير، بشك شهير بالعموم. لا هدول انا بسميهم حافات المياه، كثير بعد. ايه انا هنيك كنت ساكن، يعني هنيك كان اللي حوالي. تحت ما تقبلت، يعني لما كنت انزل لتحت على البلد مو طبيعي الزحمه، يعني كنت مثلا بدي انزل اسهر فاتح تحت مثال مثلا فاتح ما حترتاح، بالاخص اذا كنت معروف، لانه كثير يعني ما في اتراك قليل. حتى من ناحية تانية بعيدا عن كوني معروف، عم بحكي بصورة عامة، إذا بدي أنزل أسهر كنت أقضي ساعتين بالطريق مشان ساعة تحت وأرجع ساعتين، فلا لا لا أخلي. قلت لك هو انت عندك مشكلة انه ما كنت تعرف شو المكان المناسب اللي تروح عليه او تسكن فيه. بتصدق من كتر. اما هلا انا صار لي 12 سنة هون، بحكي لك انا كثير رايحة على اماكن بتركيا، احسن مكان للعيش هو اسطنبول، بس بدك تعرف وين تروح وين تجي، بدك يعني تكون عارفان المناطق كلها. ايوه انا حتى بحالتي تحديدا، اذا بدنا هيك بدنا نحكي بحالتي انا، حتى باورفا مالي عايش باورفا، يعني حتى مالي باورفا ضمن مجتمع اورفا، منعزل كتير، يعني هي اصلا منطقة متطرفة فانا متطرف اكثر منها. وهذا الحكي مو جديد، لانه هلا هذا الحكي من سنين طويلة كتير. انا حدا بطبعي اصلا يعني بطلع كل شهرين ثلاثة مرة من البيت. ما بتحب الزحمة والعالم كتير. ابدا. ايه فما تعبتني. هو اسمع، الحلو هون في مناطق هيك، بس انت يمكن ما عرفت وين تقعد بالضبط. في مناطق هيك وبس بدك، بس بيخطر على بالك ويعجبك بتقدر تروح على اماكن الزحمه اللي فيها ناس، بس بيعجبك بتقدر تضل بمنطقتك الهاديه. بس يمكن ما كنت مع الناس صح، او ما عرفت كيف تروح. ممكن. هلا انا يمكن هي بالعموم الفترة هي ال7 شهور اللي قضيتها كانت هي شغل أكثر مما تكون إنه أنا بدي أستمتع بالمدينة. إيه مشان هيك ما حبيتها، لأنه الشغل ما شو بدك تشوف. 100%. بعدين هلا كنت آخذ بيت وكنت مزبط كل أموري وأساساتي باسطنبول على إني أنا خلص مقيم. بالإضافة أنت بتعرف إنه نحن وضعنا كمغتربين إنك تطلعي من محافظة لمحافظة وأمر جدا صعب. إيه. فضيقولي خلقي من الوراق. ما كان في عندي كتير حرية حركة فهربت. وأصلا كنت عرفان إنه أنا بقالي شهر شهرين بتركيا، لأنه هيك هيك عندي جولة برا تحت بلبنان وبالأردن وبأوروبا حفلات. أيوة حلو. فقلت بقضي هالشهرين حلوين هون قبل ما أنزل أعمل جولة حفلات، عرفتي؟ رح ترجع لما تكمل جولتك حترجع على تركيا ولا حتستقر برا؟ أنا بحب تركيا، متعود على تركيا وانتمائي الآخر، يعني أنا بحس إنه بلدي الثاني تركيا، يعني مو انتماء 100%، بس بحسها بلدي الثاني. بما إني صراحة كبرت هون ودرست هون وفت على هالبلد عمري 9 سنين. 2002. صغير. فكرتك أكبر. قد إيه باين علي؟ يعني 98 توقعت، 97 هيك شيء. إيف شو كبرتيني. ما بعرف، ما حسيت العمر كله. لا عمري هلا بعد كم يوم ب2/6 بصير 21 فعليا بالضبط. حلو ما شاء الله، عمر كله. فرق بيني وبينك 3-4 سنين، أنا توقعت أكثر. لا أنت مواليد 2004 2005 2000؟ 5/6 بالنص. 5/6. لا حدا يكتب لي جوزاء بفرمكم. برج الجوزاء؟ لا هن عرفوا لأنه 2/6 قلت لهم. وليه؟ وليه مزاجي؟ والله العظيم صيت صيت على الفاضي آدمي أنا. أكيد أكيد، عادي عادي بتصير. ايه بس حابب هلا قبل ما انزل على لبنان، لانه بدي اطول برا تركيا، حابب مرة على اسطنبول مرة هيك ارجع ادلي فيها 15 يوم زمان، لانه بدك تقعد باسطنبول بلا شغل، رح تنبسط. جاي تلاقي عن جد هالمرة، يعني هال 15 يوم بدي اجي اقضيهم بس شوف رفقاتي انا صار لي هون 12 سنة، تخيل هلا لما عم بطلع عم بكتشف اماكن جديدة واشياء جديدة وعم بنبسط. تخيل 12 سنة انا جيت لهون كنت هالقدي. نحن يمكن بحرفية الشغل بنختلف شوي على بعض، بس نحن كلياتنا تحت مفهوم واحد اللي هو نحن ما فينا نستقر بمكان دائما. صح. نحن بنضطر نسافر. فتركيا مريحة لإلي، بس ما حقدر اقعد فيها لوقت طويل. انا بضلني اسافر، بروح واجي، بس يعني المقر الرئيسي هو تركيا، اسطنبول. هو الفكرة انه نحن حتى ما حدا بيلقطنا بمكان، ما حدا بيعرف نحن وين بالضبط. بالضبط، هو هيك لازم غموض. yep. شو اسمه؟ غنينا شي أمانة، التعليقات عندي كلها خلي يغني خلي يغني. اقسم بالله اذا مانك بال mood عادي لا تغني. لا رواق. بس شو بتسمعي انت بالعموم للشامي؟ او شو مر عليك يعني؟ انا صراحة انا عرفتك من غنية ليلى، هاي الغنية الوحيدة اللي بعرفها لك. وفي وحدة هلا ترند كان حاطة انس، اللي هي مشاعر هي جديدة اتوقع. فانا ليلى كتير بحبها، كتير حلوة ليلى. ما المشكلة انه هي ليلى الكورس تبعها عبارة عن ليلى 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 اخ ليلى، عرفتي؟ بس هيك بتكون عم تتكرر. ممكن انا اللي بقيت بالماضي عم عارك فيك عالفاضي، شوف العيون عميانين تذكر شو خطيت، كرمالي كمان هي العيون بشعل حرب لعيونها، هي اللي بكون أو ما بكون من دونها، هي القلوب حق الرب ما بخونها، هي العيون بشعل حرب لعيونها، ومنك كل شي ناقص ما زادت غير بلاك، مشاعري اللي بيته كل شي أساسات، تحكي عني برضا تحكيني بذكريات، كيف كل الأسى فيه وهي كل الجمال، افديكي وحق الله لتشوفي روحي، ما دقت انا النوم وينك لتشوفي نوحي، لمشي حافا وينك انا يلي بحب بيوفي، بفديك حق الله لتشوفي روحي. الله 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 الله، حبيت. غنيت لهم كثير بال live الماضي. يعني هو احسن شيء تطلع live وتقعد تغني، بلا لك تطلع مع حدا يكون يجيب العيد وتندم بعدين انك فتحت live اصلا. فعليا بما انه حدا ما كثير بيطلع من البيت، فشو بكون عامل اصلا كل يومي؟ عليكم المايك على يساري. ايه. والضوء هو ضوء الشاشة، فأنا يومي كله هيك بكون قاعد عم بكتب ولحن وسجل وغني، فلما بدي افتح live يكون داخلي يعني تعالوا حاكوني حمادات، غيروا له جو، طلعون من الموسيقى، فهن غني غني غني. يمكن لانه مش متعودين عليك انه تطلع وتحكي معهم، بتكون دائما انه عارفيك كالشامي المطرب، مش انه الشخص. هلا انا مضايق لهم خلقهم شوي لاني غامض زياده لدرجة. عادي فيك تكون غامض، بس فيك تطلع يعني مثلا live حتى لو على الانستغرام كل فترة انه تدردش مع المتابعين، تخليهم اقرب الك، مش ضروري تجاوب على الاسئلة الشخصية، عادي. لكن انا بطلع كتير اصلا. ايه. بس بطريقة يعني هن ما بيفهموا مني شيء، ما بيعرفوا عني شيء وما بيفهموا مني شيء، ومو يعني كأنه ما بيعرفوني، بس هن انا بطلع. هي مشكلة الغموض اللي هن بيعانوا منها، لذلك حتلاقي اغلب هلا اذا بتجي بتادي مكاني بتشوف التعليقات حتلاقي كلها اسئلة انه مين فلانة، شو هي حمادة بلبن مين، عرفتي؟ كله هيك سردات. عادي فيك انه تحكي انه حياتي الشخصية لحال، ال social media لحال. انا كانت قبل كثير تجيني اسئلة هيك، هلا بس انا بحكم انه انا YouTuber و influencer فبكون انه مش بدرجة الغموض اللي انت فيها كمطرب، بس كمان في اشياء انه في اشياء ما لازم العالم تعرفها، صح؟ فانه بحكي لهم انه هذا الشيء لحال، ال social media لحال، انت بايدك هذا الشيء بتقدر تفصله. ف كتر شوي طلعاتك هيك مع المتابعين، دردشاتك، قصصك. ايه يعني تخيلي انه اصلا جماعة التيك توك او مثلا خلينا نقول ال TikTokers بيستخدموا الاغاني بس هن ما بيعرفوني وانا ما ظهرت عليهم، فلازم شوي اتعامل مع الموضوع. كانك انت ما فزت بولا جولة اليوم. والله يعني ما شاء الله عليك، يعني والله طلع عندك مستوى. لا انا متابعيني شو بيعملوا لما اقعد احكي مع حدا بيركزوا بالحديث وبس الجولة. بدك تحكم علي؟ لا. فكرت يعني اول مرة بنطلع سوا. مسالم انا. ايه انا كمان اول جولة على فكرة فزت وما حكمت عليك يعني. اول جولة فزتي؟ اه. لا اول جولة طيب خسرتك. زود على احكام. جولة كفو احكام. قدها. بخاف من الحمادات. يلا جولة احكام يلا. طيب يلا يلا يا جماعة كبسوا لا تفشلونا. حمادات كبسوا. انتم ثواني شوي، ثواني شوي. انا اذا خسرت ولا فزت حغني لكم، يعني انا هيك هيك انتم رضيانين ومبسوطين. حتغني انا شو حاعمل؟ اذا فوزتوني حنزل لكم فيديو يوتيوب هاليومين. ماني مصورة شيء. اذا فوزتوني حسرب لكم غنية. اذا فوزتوني رح اصوركم post باكر. ضعنا. المهم انا عندي ثقة بالحمادات انه ما حيخسرون اليوم. شو بتقلون؟ حمادات. شو معناها؟ okay، بالمجتمع اللي انا طلعت منه 90% منه اسمه محمد. اي بني ادم سوري بيعرف هالمعلومة. ايه تمام. أو بالشارع. okay، فدلع محمد شو؟ حمودة. حمادة. فبما انه نص الشعب السوري اسمه محمد، فاي حدا ما بنعرف اسمه مباشرة بنقول له حمادة. انا كل ما اشوف حدا عم يركض بالشارع بقول له اركض حمودة. 100% هي. فانا لما اجوا لعندي مفهوم ال fans هدول وبدي اطلع لهم اسم، طيب فلان شو اسمه؟ حمادة. طيب هن كلهم حمادات، فهن حبوا السردة كلياتها وخلص صار اسمهم حمادات. شوفي عم يخسروكي، شوفي قديش قوايا. حمادات طلعوا قوايا يا جماعة، كبسوا كبسوا فشلتونا. لا الحمادات ما بينخاف عليهم. guys اكو double، فرصتنا بال double. ترى اجانا تحدي، يعني تحدي على احكام. ابو جنيد شلوني انا و TikToker؟ انت شامي؟ انت اسمك شامي اصلا، لك انا شو عم بسال؟ انا شامي. لا لانه انا لانه انا خلقت بالشام وربيت نص عمري بالشام، فعم حس اللهجه انه نفس الشيء. أنا شامي مو شامي اعتيادي، شامي ميداني. نحن جماعة ما بنحكي طبيعي يفضحينه على الطاقية، بنحكي بشفتر. حسيت. لا لا انا بالعادة اغلب السوريين اللي بطلع معهم بيكونوا بجأجئوا حلبية. لا بحس بانتماء لما اطلع مع حدا شامي لانه نفس لهجتي، انا بحكي سوري بس شامي. انت لهجتك شامية، اصلك منين؟ انا عراقية. عراقية؟ يلا حيهم. thank you نور ال live. يلا حيهم. اقدر احكي وياك عراقي بس يعني صعب، ما راح تفتهمني، فاظل احكي وياك سوري احسن. ليش؟ واني زاد احكي عراقي. تحكي عراقي؟ يعني مو كثير زين يعني، بس نص نص. انا اف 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 والله فرموك. اوه لا والله بلش عندك المستوى يطلع. والله الحمادات بخوفوا. اي تقبش قلبي بالقبضات. حمادات. هلا انا بغيب عن التيك توك كثير، بس غيب عن التيك توك روح عند قمر. ايوه thank you. انا كمان على فكره انا ماني الشخص اللي بفتح كل يوم، انا هيك على ال mood حسب المزاج. صرت 4 بتركيا انا، مو كانه؟ wait، انت ال top الرابع وانا الخامس. حلو امورنا رايقه من اول كم live. مش انس بعدها فاتح live اصلا؟ انس؟ عم يقولوا لي طلعي طلعي الشاي مع انس. ضيفي انوس كثير بحبه انا. زينة حسيت. جايز عندنا دقيقة يعني نقدر نصلح الوضع، يعني نقدر. والله أنا شايف ما حدا يدري، صعب شوي. ماشي بلش هايط علينا، هو ماله بالتيك توك هيك. هلا الأحكام بيد المتابعين، أنا ما حأصخى لأنه ما بعرف كيف system الأحكام. خلي هن الحمادات يحكموك. حمادات يعني إحنا بين بعضينا. بس الحمادات شوفي شو الفرق، حخلي الحمادات يحكموك، بس الحمادات ما بيخلوا حدا يحكمني، شفتي؟ حلو اكلنا هوا. يا جماعة آخر ثواني أحد يسوي شيء، سوي شيء. اسمع اللي يفوزني ما أدري شو أسوي له، بس يعني شو بيقولوا؟ طناخة طناخة شباب كبسة. أيوة طناخة. 20 ثانية الله يستر. إجا حسين، حسين سوي لك شيء، احكي لك كلمة. سوي له شيء، خسرنا تخزنينا. طلعي انس، يلا يا جماعة بس تخلص الجولة نشوف اذا انس موجود. والله ما فهمت. عادي يعني، شوف شوف يعني، شوف الساعة قد ايه الساعة؟ الساعة 5 لسه الناس نايمة صح؟ 4000 بني ادم. فايقين. عندي 4000 بني ادم فايق. ايه عندي 3000 بني ادم فايق، بس يعني ليك تعرف شو انا، خليني اقول لك شو هن ليك صافنين بجمالي، عم ينسوا يكبسوا، ينسوا يتفاعلوا. حلو منطقي. ايه. بس هذا لا يعني انه ما حتنحكمي اليوم. يلا شو احكامك تفضل. انا ما دخلني ثواني، اذا قالوا الحمادات ما تحكمها ما احكمها. شو حمادات؟ خليني اشوف انس والله. guys كتبوا لانس، كتبوا له قولوا له قمر الشامي ينتظروك اذا ما يجي. بيحبوك الحمادات سماح. والله يفضح عينكم لين انتوا بتخونوني وبتعرفوا ناس تانية ولو الحمادات كفو. بس هو شوف بحكم انه كمان اول مرة بنطلع سوا، يعني شو بدك تحكم علي يعني؟ يلا خلص. صح صح، عيب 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 عيب، خلص المرة الجاية. guys انس موجود. بعت لي انس، يلا. هلا والله. انا حاقد عليك.